أنا الحبة السوداء. شوف هاد الوحش الصغير، هاد هي جرثومة المعدة. أنا جاي نحاربها من الداخل. أجي معايا ندخل لجسمك ونوريك كيفاش كنخدم. شوف هاد قرحة المعدة كيف شاعلة. أنا جاي نبردها ونبداو نصلح الجدار ديال المعدة وحدة بوحدة. دابا وصلنا لجرثومة المعدة. أنا فيا ماد سميتها تيموكالية، كنفرتك بطل سمحتها نهائيا. شوف هاد النفخ والهواء الفاسد. انا كنخرج هاد الشيء كامل برا، كنهدي القولون ونخلي البطن هادئة حتى الصوت اللي في كرشك كيختفي. دابا نبدا نصلح قرحة المعدة. كنغطي الجدار المتضرر بطبقه واقيه، كنطفي نار الالتهاب اللي شاعله، وشوية بشوية المعدة كترجع قوية. انا ماشي غير للمعدة، فيا زيوت طبيعية ومضادات اكسده، كنغذي فروه الراس وبصيلات الشعر، وكنعاون الشعر يرجع قوي وصحي. كنمشي حتى للشرايين، كنعاونها ترتاح ويتحسن جريان الدم، والكوليسترول اللي لاصق فيها كنقص منه باش الدم يمشي بسهولة في الجسم كامل.